السلام عليكم واهلا بيكم في قضية جديدة. قضيتنا النهاردة غريبة شوية، هي قضية حلت قضية، بس القضية دي ما فضلتش كل فترة طويلة، والفاعل تم اكتشافه بعد فترة قليلة جدا، يعني ما في حدود 5 شهور تقريبا. بس القضية بجد مثيرة جدا، والطريقة اللي اكتشفوا بيها الفاعل في قضيتنا كانت غريبة جدا ومحدش خالص كان متوقعها. ومش عايزة اطول عليكم كتير، وخلونا ندخل في تفاصيل القضية. احداث قضيتنا النهاردة بتدور تحديدا في مدينة ستانفورد في الولايات المتحدة الامريكية، وبطلة قصتنا النهاردة هي أناليزا ريمونودو. أناليزا ريمونودو كان عندها 23 سنة وقت الحادثة. اتولدت تحديدا يوم 11/9 سنة 1970. كان عندها أخ وأخت، وفي نفس الوقت هم أصلا من الفلبين، وعائلتها قررت وهم صغيرين جدا إن هم ينقلوا للولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا لميشيغان، علشان يوفروا حياة أفضل لأولادهم. باباها ومامتها كانوا معروفين بان هم بجد يعني بيساعدوا الناس كتير جدا، بيهتموا بالناس، بيحاولوا ان هم يسافروا لمدن والاماكن فقيرة كتير جدا ويساعدوهم، خصوصا ان والد أناليزا كان دكتور، فكان بيقدم مساعدات طبية عموما في الدول الفقيرة. فالعيلة نفسها كانت معروفة جدا في المجتمع اللي هم عايشين فيه بسبب يعني صلتهم الطيبة. أناليزا كمان العيلة نفسها كانت موفرة لأطفالهم كل حاجة يقدروا عليها عشان الأطفال دول يطلعوا مجتهدين، يطلعوا في أفضل وضع. وفعلا أناليزا اللي هي واحدة من أطفالهم كانت مجتهدة جدا في دراستها، وكانت فعلا يعني مش هنقول عبقرية، بس كانت ذكية جدا جدا فوق ما تتخيلوا. أناليزا في الأول دخلت جامعة هارفارد وتخرجت منها، وبعدها قررت ان هي تعمل ماجستير في جامعة كولومبيا، وقدرت فعلا بعد كده، هي كان هوسها في الدنيا هو العلوم الصيدلانية، وفعلا قررت ان هي تشتغل في العلوم الصيدلانية وفي الابحاث عموما. قررت ان هي زي ما بنقول عليهم كده عالم صيدلاني. قررت ان هي تشتغل في المجال ده، وعلى طول جت لها فرصة في شركة أدوية. الشركة دي كان اسمها بيوردور فارما. على طول اشتغلت في الشركة دي، وكانت فعلا حابة الشغل، بس الشركة دي كانت في ستانفورد، وكان لازم ان هي تنقل من مدينة ميشيغان لمدينة ستانفورد. في الوقت ده هي نقلت، وبعد فترة قليلة جدا هي كانت بتاخد راتب كبير، فقدرت ان هي تشتري شقة لنفسها في منطقة حلوة هناك وامنة كمان، وقدرت ان هي تعيش حياتها وفضلت عايشة مبسوطة. وبعدين بعد فترة كان في شخص زميل ليها في العمل. في الوقت ده أناليزا حست ان هي يعني معجبة بيه. الشخص اصلا كان وسيم وطويل، وكان في كذا بنت بتكرش عليه، فأناليزا في الوقت ده يعني هي كمان اعجبت بيه، وهو من وسط كل البنات دول اختار أناليزا، وقرر ان هو يعني يتعرف عليها ويقرب منها اكتر. الشخص ده كان اسمه نيلسون ويلسر. عايزه اقول لكم نيلسون يعني هو كمان كان شغال في نفس الشركه، فبرضه هو كمان كان شخص ذكي ووسيم، والاتنين كانوا اذكياء جدا. في بدايه علاقتهم قالوا ان هما مش عايزين ياخدوا كل حاجه بسرعه، لان ممكن علاقتهم ما تستمرش، وهما الاتنين شغالين في نفس المكان، فلو العلاقه دي باظت في فتره من الفترات هيبقى صعب عليهم هما الاتنين ان هما يشوفوا بعض كل يوم بعد الانفصال. فقالوا ان هم هياخدوا كل حاجة بالراحة لحد ما يتأكدوا ان الاتنين فعلا مغرمين ببعض وحابين يكملوا باقي حياتهم مع بعض. وده اللي حصل فعلا. فضلوا يتوعدوا لفترة طويلة، وخلاص الاتنين وصلوا لمرحلة ان خلاص اعلنوا للكل ان الاتنين مرتبطين ببعض، وان ده بيحب ده وده بيحب ده. اعلنوا للشركة كلها، وكمان يعني في مصادر قالت انه هو خطبها، وفي مصادر تانية قالت انه هو كان بيخطط هيتقدم لخطبتها ازاي، يعني عايز يعمل حاجة رومانسية. في نفس الوقت ده كمان أناليزا كان فرح اختها، فاخدت نيلسون معاها للفرح وعرفته على كل اهلها، والعلاقة فعلا بدأت تاخد منحنى جدي جدا. في الوقت ده مع الأسف
كل حاجة. هي أناليزا كانت بتخطط لكل حاجة في مستقبلها، ومع الأسف المستقبل اللي كانت بتخطط له ما كانش فيه أي حاجة نهائي من اللي هيحصل واللي هحكيه لكم دلوقتي. لأن في يوم 2/11 سنة 2002 في مكالمة جات ل 911 من سيدة كانت مرعوبة جدا وفي حالة رعب، وبتقول لهم ان جارتها اللي في البيت اللي جنبيها، هي ما تعرفش اسمها، بس هي شافت راجل غريب داخل البيت ده، وقالت ان الراجل كان شكله مريب جدا. واول ما دخل البيت سمعت صوت صراخ جارتها، سمعتها بتصرخ بطريقة غريبة، وواضح ان الراجل اللي دخل ده بيعمل فيها حاجة. دلوقتي الشرطة اول ما بيسألوها بيقولوا لها طب قولوا لنا مواصفات الشخص، طب الجارة اسمها ايه؟ قالت لهم هي جارتي، واديتهم عنوان البيت ورقم الشقة بالتفصيل، بس قالت لهم ان مفيش علاقة او تواصل بينها وبين الجارة دي لدرجة ان هي تقدر تحكي لهم الجارة مثلا اسمها ايه، ما تعرفش حتى اسمها. فلما في المكالمة سألوها طب قولي لنا مواصفات الراجل، فجأة كده مكالمة 911 اتقطعت تماما وما عرفوش يتواصلوا مع السيدة دي تاني. بس الشرطة هنا راحوا على اي حال، وفعلا اول ما راحوا هناك عرفوا ان السيدة اللي اتصلت بيهم ما كانتش بتكذب، لان هم مجرد ما دخلوا من باب الشقة لقوا جثة لبنت مرمية على الارض متغرقة بالدم، واضح ان في طعنات كتير كانت في جسمها، كمان واضح ان هي اتضربت بحاجة تقيلة، والحاجة التقيلة دي هم شكوا ان هي الاثقال اللي بتستخدمها في التدريب عموما، اللي عموما بيستخدموها في الجيم. ثقل من الاثقال دي اتضربت بيه على راسها لدرجة ان جمجمتها اتكسرت. فالمسرح الجريمة كان دموي بطريقة بشعة. الشرطة هنا لما دخلوا كمان اتفاجئوا ان اولا مسرح الجريمة البنت كانت على الباب، فدخلوا لجوه لقوا ان البيت فيه كمية فوضى غير طبيعية. طب الفوضى دي سببها ايه؟ على طول هنا المحققين استنتجوا ان البنت دي حاولت تقاوم على قد ما تقدر، وان الحاجات اللي مترمية على الارض ومتكسرة ورايحة وجاية دي كانت بسبب المقاومة اللي البنت كانت بتحاول تدافع عن نفسها بيها، يعني كانت بتحاول تهرب من الشخص ده، وعشان كده حصل كل الزيطة اللي حصلت في البيت. بس في النهاية الشخص ده اتغلب عليها، خصوصا انه معاه سكينة، وقدر ان هو في النهاية البنت دي تتوفى. كمان الشرطة بدأت عايزة دلوقتي تعرف مين الست اللي اتصلت من 911، لان دي حاجة مهمة جدا في قضيتنا. الست دي ممكن تكون جدا عارفة مواصفات القاتل، وتقدر تخليهم يرسموا سكتش ليه ويوزعوا صورته، فيقدروا يحلوا القضية دي بسرعة جدا. فهنا بدأوا يلفوا على الجيران اللي ساكنين جنب بيت البنت دي حوالين البيت كله، على امل ان يلاقوا جار واحد او يلاقوا الجارة اللي هي اتصلت ب 911 دي. وكل الجيران قالوا ان مفيش اي حد منهم لا سمع صوت ولا اتصل ب 911. فالشرطة هنا بدأت تتوتر وبدأت تحس ان في حاجة غلط، فتعقبوا المكالمة دي وعرفوا جاية منين، وعرفوا ان هي جاية من تليفون عمومي على بعد 1.5 ميل من بيت الضحية. فطبعا دي حاجة غريبة جدا. وكمان المكان ده التليفون العمومي ده كان قصاد مطعم، فراحوا على طول استجوبوا كل الناس اللي في المطعم اذا كانوا شافوا حد واقف عند التليفون، حد بيتصل بالتليفون، سيدة يعني. وكل اللي في المطعم قالوا ان هما ما شافوش حاجة، وان التليفون ده فيه ناس كتير بتتصل منه. كمان ما كانش فيه اي كاميرات مراقبة جايبة التليفون ده. في نفس الوقت قرروا ان هم يسحبوا بصمات، كل البصمات اللي موجودة على الهاتف العمومي. وطبعا دي كانت حركة يعني مش هقول غبية بس غريبة يعني منهم، لان الهاتف العمومي ده فيه 1,000,000 شخص ممكن يكون بيتصل منه في اليوم، فطبعا جات لهم كمية بصمات كبيرة جدا ما يقدروش خالص ان هم يستفيدوا منها او يقارنوها بحاجة. عموما ده اللي عملوه. وفي نفس الوقت اللي هم كانوا بيعملوا فيه كده وبيدوروا على البنت، كانوا المحققين الجنائيين موجودين في الشقة وبيحاولوا يدوروا على اي حاجة يثبتوا بيها اولا هوية الضحية، كمان
يعرفوا كمان يعني يحققوا في مسرح الجريمة عموما. فعلى طول هنا بدأوا بأول حاجة وان هم يعرفوا مين الضحية، والضحية اتضح ان هي أناليزا ريماندو. في الوقت ده أناليزا كانت خلاص فرقت الحياة. بدأوا هنا ان هم برضو في شرطة بتستجوب في اهل واصدقاء أناليزا، وفي نفس الوقت المحققين بيحققوا في مسرح الجريمة. اول دليل لقوه هو ان مفيش اي اثار اقتحام للبيت، وده معناه عند الشرطة حاجة من الاتنين: يا اما الشخص ده هي فتحت له الباب، واول ما فتحت له الباب زحل جوه وعلى طول هاجمها وقفل الباب وكمل الهجوم بتاعه، يا اما الشخص ده هي شخص تعرفه كويس وحاسه بالامان معاه، تعرفه من قبل كده، ففتحت له الباب وسابته يدخل عادي جدا، وما كانتش تعرف انه داخل بنيه انه يقتلها. كمان ما كانش فيه اي حاجه مسروقه في البيت، والطريقه اللي هي العنيفه اللي هي اتقتلت بيها، تقرير الطب الشرعي بعد كده قال ان هي اتطعنت 9 طعنات اغلبهم في الجزء العلوي يعني في الصدر وفي الرقبه، وكمان اتضربت بالشيء الثقيل ده اللي كسر جمجمتها. فالطريقه العنيفه اللي هي اتضربت بيها دي معناها ان ده مش شخص اصلا جاي يسرق وما كانش فيه حاجه مسروقه، الشخص ده جاي هنا وجواه كميه غضب وغل غير طبيعيه من أناليزا، عشان كده قرر ان هو يقتلها. الشرطه بقى اللي كانوا بيستجوبوا الناس اصدقائها واصحابها وعرفوا اهلها وكده، كلهم قالوا لهم ان أناليزا عندها بوي فريند اسمه نيلسون. فعلى طول طبعا الشرطه بتشك في البوي فريند، على طول عايزين يلاقوا نيلسون نسلر باي طريقه، وفعلا فضلوا يدوروا عليه، بس اتفاجئوا ان هو اساسا بعد كام ساعه اصلا معدت من الجريمه رايح عادي راجع لبيت أناليزا من الشغل، وداخل لقى كمية شرطة غير طبيعية ومحققين جنائيين واقفين قدام الباب. فنيلسون استغرب جدا وسألهم في ايه، قالوا له ان أناليزا اتقتلت. فهو هنا ردة فعله كانت ان هو سكت، لا عيط لا صراخ لا ضحك، لا ما اداش اي رياكشن. وطبعا دي بالنسبة للشرطة علامة حمراء جدا، وحاجة كده اللي هي يعني الشخص ده مشكوك فيه، ده ما زالش على حبيبته، ده وهكذا، وبدأوا يشتبهوا فيه. فعلى طول اخدوه للاستجواب، ولما استجوبوه وهو فهم ان هم شاكين فيه، في الاول سألوه عن علاقته بأناليزا، وهو قال لهم ان هم كانت العلاقة بينهم كصداقة لفترة طويلة، بعد كده ارتبطوا، بعد كده هو كان بيخطط ان هو يتقدم لخطوبتها، وزي ما بقول لكم في مصادر بتقول انه كان خطبها فعلا. انهي مصدر الصح انا ما اقدرش اقول لكم، بس عموما ده اللي قالوا للشرطة، ان العلاقة بينهم جدية وان هما بيحبوا بعض جدا. فهنا الشرطة سألوه بقى كنت فين، قال لهم ان اليوم ده أناليزا انا اصلا كنت بايت عندها الليلة اللي قبليها، وفي اليوم ده أناليزا كانت مقررة ان هي عندها شغل هتخلصه من البيت، فما كانتش جاية معايا خالص للشركة. أناليزا قعدت تشتغل في البيت، وفي الوقت اللي هي وانا في الوقت ده صحيت قلت لها صباح الخير، واخدت بعضي ورحت للشغل. وتقدروا تتأكدوا من كاميرات المراقبة اللي في الشغل او تسألوا زمايلي في الشغل ان انا ما رجعتش خالص اليوم ده غير بالليل وقت ما جيت ولقيتكم واقفين قدام الباب. وفعلا راحوا اتأكدوا من كاميرات المراقبة، اتأكدوا ان هو حتى ما خرجش للبريك بتاع الغدا، فضل اليوم كله في المكتب بتاعه بيشتغل. كمان كان في سيستم في الشركة دي ان انت حاجة زي البصمة كده، ان انت لازم تعمل تشيك ان وتشيك اوت عشان يعرفوا ان انت جيت واشتغلت وهكذا. فتأكدوا ان كده نيلسون ملوش اي علاقة بجريمة قتل أناليزا. ورجعوا تاني يدوروا ورا الست اللي اتصلت، وبدأوا هنا يسألوه يقولوا له قول لنا مين الستات، لو في اي اكس جيرل فريند عندك مثلا، لو في اي حبيبة سابقة، لو في اي واحدة ممكن تفكر ان هي مثلا غيرانة فتأذي أناليزا. وهنا هو فعلا اداهم كام اسم. فهم في نفس الوقت بدأوا يدوروا ورا الكام بنت دول، وفعلا طلع عندهم حجج غياب.
بس في نفس الوقت المحققين في مسرح الجريمة لقوا حاجة مهمة جدا، وهي ان هم لقوا في الحوض بتاع الحمام بتاع بيت أناليزا كان في دم على الحوض، ولقوا كمية دم قليلة جدا، واخدوا الكمية دي وحللوها، واكتشفوا في الوقت ده ان الكمية دي فيها دم أناليزا بس في دم تاني موجود معاها. وبكده الشرطة بقى معاها دليل قوي جدا، وهو ال DNA بتاع القاتل. فخدوا عينات DNA من اصحابها، من اهلها، من البنات اللي هو قال لهم ممكن يكونوا هم منه، من كذا شخص، ومع الاسف مفيش اي شخص طابق نهائي الحمض بتاعه مع الحمض النووي اللي لقوه للقاتل في مسرح الجريمة. فطبعا القضية هنا بدأت تصعب عليهم شوية بشوية، وما كانش في ايديهم حاجة يعملوها، مش عارفين يعملوا ايه. كمان سمعوهم كلهم المكالمة بتاعت 911 ومفيش اي حد اتعرف على صوت البنت اللي اتصلت ب 911 اليوم ده. الشرطة هنا كمان اتأكدوا ان مفيش اي اعتداء جسدي تم على أناليزا، وبكده الدافع يعني ان حد عايز يعتدي عليها فممكن يكون قتلها، عشان كده ده اتشال تماما من تفكيرهم. وطبعا الشرطة بعد كل ده القضية بقت كولد كيس، ولكن بعد 5 شهور من القضية هتحصل جريمة في منطقة تانية خالص، هتغير كل مسار قضيتنا، وهندخل في دايرة تانية خالص غير اللي احنا بنتكلم فيها. بعد 5 شهور من جريمة أناليزا في جريمة مشابهة جدا لجريمتها حصلت في ولاية تانية في الولايات المتحدة الأمريكية. الجريمة حصلت في ولاية نيويورك، في الوقت ده كان يوم 23/3 سنة 2003. في الوقت ده كان في 2 شغالين في مستشفى، 2 دكاترة، والاتنين مرتبطين ببعض. فطلعوا في البريك بتاعهم، قعدوا في العربية بتاعتهم يعني يشموا هوا ويتكلموا مع بعض شوية. بعد فترة سمعوا صوت صراخ جاي من موقف السيارات، فنزلوا وهم رايحين ناحية العربية اللي جاي منها الصراخ. كانت الدنيا ليل جدا وما كانوش شايفين كويس، بس اول ما قربوا هناك لقوا ان في راجل وست بيتخانقوا، وان الراجل ده بينزف بطريقة غريبة، وواضح ان الست دي طعنته. فعلى طول شالوا الست، اتصلوا ب 911، وفي نفس الوقت اخدوا الراجل ودخلوا جوه عشان يحاولوا ان هم يلحقوه باي طريقة، لان الشخص ده كان مطعون 3 طعنات، وما اغلبهم موجودين في منطقة الصدر. على طول خدوه هو هنا واتصلوا بالشرطة، والشرطة جت وقبضت على البنت دي. على طول الشرطة طبعا بدأت تستجوب كل الدكاترة وكل عمال الأمن اللي حشوهم عن بعض. الزوجين دول مين بقى؟ الزوجين دول كانوا بول كريستوس وشيلا وافلو. الاتنين دول كانوا متجوزين من 3 سنين، والاتنين كانوا اذكياء جدا، والاتنين اتقابلوا في كلية الطب مع بعض. كانوا عايشين حياة سعيدة الى حد ما، الناس كلها كانت شايفة ان هما الاتنين مبسوطين مع بعض. وشيلا كمان كانت ذكية جدا، وكانت شغالة في شركة برضو للابحاث الصيدلية، وده اللي خلى الشرطة تستغرب ليه 2 متجوزين وسعداء زي كده يحصل فيهم حاجة زي كده. وهنا بدأوا باستجواب شيلا في حين ان الدكاترة بيحاولوا ينقذوا حياة بول. الشرطة لما استجوبت شيلا قالت لهم ان هي اليوم ده رجعت من البيت في الظهر، لقت ان هو تعبان جدا وبينزف. في الاول كانت فاكرة ان هو بيهزر او بيعمل مقلب فيها، بس بعد كده اتأكدت ان هو بينزف بجد، وفضل يقول لها وديني للمستشفى وديني للمستشفى. فهي خدته وجريت بيه على المستشفى، وان هي كانت رايحة المستشفى عشان تنقذه. بس في الوقت ده اقوال شيلا اتعارضت تماما مع اقوال الدكاتره، اقوال رجال الامن اللي قالوا ان هم شافوها تقريبا وهي بتطعنه، وان كان في خناقه كبيره وهم اصلا طلعوا بره على الصوت. هنا المحققين استنوا لما بول الحمد لله استعاد صحته وقدر ينجو بعد ما اتطعن 3 طعنات في صدره. طبعا حالته كانت صعبه جدا. لما قدر يتكلم قال ان هو اليوم ده يوم 23/3 رجع من الشغل، وان هو لما رجع من الشغل قابل شيلا. هو قال ان علاقته بشيلا بقالها فترة ما كانتش كويسة، كان في مشاكل ما بينهم، يعني عايشين في نفس البيت بس تقريبا الاتنين منفصلين تماما عن بعض. قال ان في الوقت ده يا جماعة شيلا قالت له ان هي حابة تلعب معاه لعبة،
ويمكن اللعبة دي ترجع الحيوية تاني لحياتهم. قالت له يدخل اوضة النوم، وقالت له ان اللعبة ان هي هتغمي عينيه برباط او حاجة، وان الشخص يعني اللعبة هتدور عليهم. فهي هي هتلعب هي الاول، هيغملها عينيها، وبعد كده تقعد على الكرسي وتحط ايدها يعني ورا ظهرها ويكلبش ايديها، وبعد كده يفضل يجيب اي اداة من البيت، مش سكينة طبعا، اي اداة من البيت، مثلا فرشة شعر، حاجة زي كده، وهي يعني تخمن نوع الاداة اللي هو جابها. بعد كده بعد دورها ما خلص، الدور جه على بول، فقعدوا يلعبوا كده، برضو قعدته على الكرسي، وبرضو كلبشت ايديه في ظهر الكرسي، وبرضو غمت عينه. وبعدين طلبت منه ان هو بقى تجيب له كل شوية اداة من الادوات وهو يقولها. فقال ان اخر اداة لما مشيتها على صدره حس ان الاداة دي حادة جدا، بعديها حس بطعنتين في صدره، وهنا على طول قال لها فك عيني فك عيني، ففكت عينه. اول ما فكت عينه اتصدم بمنظر الدم. قالت ان هي كانت بتلعب عادي معاه، وان هو اتطعن بالغلط وانا اسفه. قال لها فك ايدي واتصلي بسرعه ب 911. قالت له ماشي حاضر، واتصلت ب 911 وبالاسعاف، ولا في 911 جه ولا في اسعاف. فضلوا مستنيين ساعتين تقريبا. في الوقت ده هو قال انا قعدت اترجاها ان هي تاخدني توصلني للمستشفى. ركبته في الكرسي اللي في العربية من ورا، وركبت هي وساقت وراحت فعلا للمستشفى. لما راحت للمستشفى قال لما نزلت عشان تفتح لي الباب الخلفي للعربية عشان انزل ادخل المستشفى، شفت في جيبها سكينة. وهنا بدأت اصرخ، وفي الوقت ده هي خدت السكينة وطعنتني بيها طعنة تالتة في صدري، يعني طعنته مرتين في البيت والتالتة كانت في العربية، ودي اللي كل الناس شهدوا عليها. طبعا في الوقت ده الشرطة كانوا مخبيين خالص على شيلة ان هم يعرفوا ان بول اصلا لسه عايش. كانوا فاهمينها ان هو يعني مش عايش، عشان يشوفوا هي هتكذب، هتقول ايه الرواية اللي هي هتحكيها، ايه القصة اللي هتقولها. بس الحمد لله بول نجا وحكى كل حاجة. وطبعا الشرطة راحت هنا وواجهت شيلة بالكلام ده، وشيلة نكرت كل الكلام ده. اولا نكرت ان هي طعنته الطعنة الثالثة دي في العربية دي تماما. ثانيا قالت ان هي كانت مجرد حادثة وهما الاتنين كانوا بيلعبوا مع بعض، يعني غيرت قصتها الاصلية، وان هي كانت حادثة، وان هي اترعبت جدا اول ما شافت منظر الدم. بس في حاجة مهمة جدا بقى. اولا هما الشرطة لقوا السكينة اللي اتطعن بيها بول مرمية على الارض قدام المستشفى، تقريبا وقعت منها لما كانت بتتخانق مع بول. ولقوا حاجة مهمة تانية بقى، وهي ان هما لقوا الموبايل بتاعها مرمي على الارض، واخدوا الموبايل ده، والموبايل ده كان فيه دليلين مهمين جدا. اول دليل هو ان شيلة ما اتصلتش خالص ب 911 ولا بالاسعاف، وان هي كانت قاعده معاه لحد ما يموت من كتر النزيف. ما كانتش اصلا يعني ناويه تنقذ بول. ده كان اول دليل، وده معناه ان فعلا هي كانت عايزاه يموت، وان هي لما طعنته الطعنه الثالثه في العربيه كانت عشان تتاكد ان هو مات وما يحكيش اي حاجه للشرطه نهائيا. دي حاجه. الحاجة التانية لما شافوا المكالمات على موبايلها لقوا ان اخر مكالمة كانت لشخص، الشخص ده من ستانفورد، والشخص ده كان اسمه نيلسون سيسلر. نيلسون سيسلر يا جماعة اللي هو حبيب أناليزا. دلوقتي في الوقت ده الشرطة ما كانتش تعرف اي حاجة عن الكلام ده، هم بس عايزين يعرفوا مين نيلسون ده وليه اخر واحد كلمته، وفي نفس الوقت ما كانتش بس متصلة بيه، دي كمان كانت مرتبة ان هم يتقابلوا على العشاء اليوم اللي هي حاولت تقتل فيه بول. طبعا على طول الشرطة كانت عمالة اصلا تجمع ادلة وادلة ضد شيلة كتير جدا. وفي الفترة دي الشرطة حبت ان هي عايزة تعرف بقى مين نيلسون ده وايه علاقته بشيلة، واذا كانت شيلة كانت بتخون بول معاه، فعشان كده كانت عايزة تتخلص من بول. فبعتوا شرطي يعني يتعقبوا المكالمات اللي هي يعني جاية لشيلة من تليفون نيلسون جاية لها منين، وبعتوا شرطي لهناك.
الشرطي راح لهناك وفضل يخبط يخبط يخبط، مفيش حد بيرد، يخبط تاني مفيش حد بيرد، لحد ما في جار من الجيران جه وقال له هو امتى جاي عشان جريمة قتل حبيبة نيلسون؟ انتوا عرفتوا الفاعل؟ فالشرطي هنا اللي هو اتصدم، يعني هو جاي ما يعرفش اي حاجة عن الجريمة دي، هو جاي بس فاكر ان هو بس عايز يسأله شوية اسئلة عشان الموضوع بتاع جريمة بول، محاولة قتله، لا اكتر ولا اقل، ما يعرفش اي حاجة عن شيلة. شرطي هنا بدأ يربط الخيوط ببعض، فهم ان الاتنين دول واضح ان هما كانوا على علاقة سرية ببعض، وان الاتنين حاولوا يتخلصوا من الاتنين اللي هما مرتبطين بيهم فعليا عشان يبقوا مع بعض. بس في نفس الوقت ما كانوش فاهمين هل نيلسون ده ليه علاقة اصلا بالجرائم اللي عملتها شيلة، ولا شيلة كانت بتتصرف كده منها لنفسها وبتعمل كل حاجة لوحدها. ومين اصلا شيلة؟ شيلة وقت الجريمة كان عندها 33 سنة، هي اصلا من ايران، بس اهلها نقلوا للولايات المتحدة الامريكية برضو بعد فترة قليلة جدا، وهي كانت لسه طفلة في الوقت ده. نقلوا وعاشوا هناك على اساس يعيشوا حياة افضل في الولايات المتحدة الامريكية. طول عمرها طفلة ذكية جدا، دخلت الجامعة واخدت شهادة في الكيمياء البيولوجية، وبعدها دخلت كلية الطب واخدت شهادة برضو، عملت ماجستير هناك. وكمان في الوقت ده وهي لسه بتدرس الاول الدراسة الاولانية اللي هي كانت بتدرس لسه العلوم البيولوجية في الجامعة الاولانية، اتعرفت على شخص اسمه فريد مصطفى، واتجوزت الشخص ده لفترة قليلة. بس لما دخلت بقى كلية الطب وشافت بول، بدأت علاقة سرية مع بول، وبعد فترة من العلاقة دي قررت ان هي تتطلق من فريد مصطفى وتتجوز بول، وده اللي حصل فعلا. وبعد فترة من علاقتها ببول جات لها شغلانة في شركة بيوردو الصيدلانية اللي هي كان شغال فيها نيلسون وشغالة فيها أناليزا. راحت واشتغلت هناك، ولما اشتغلت هناك بدأت علاقة مع نيلسون. بس علاقة شيلة بنيلسون هي من وجهة نظرها ان هي فضلت مستمرة طول الوقت، وان هو كان بيحبها ومغرم بيها. اما من وجهة نظر نيلسون قال ان علاقته بشيلة بدأت قبل علاقته بأناليزا بفترة طويلة، وانه هو ارتبط بشيلة لفترة، بس مش ارتباط زي ما قال كده الأناليزا الاول، خلينا نجرب الاول نشوف هننفع مع بعض او لا. برضو قال لشيلة كده خلينا نجرب الاول، نخرج مع بعض شوية، نقضي وقت ممتع مع بعض لحد ما نشوف اذا كنا هننفع مع بعض ولا لا قبل ما نعلن ارتباطنا رسميا. وتقريبا هما ما نفعوش مع بعض، لان هو بعد كده شاف أناليزا واعجب بيها وحب أناليزا جدا، وقطع علاقته بشيلة تماما. قال انه كان قاطع علاقته بشيلة قبل الجريمة بتاعة أناليزا باكتر من 3 شهور. بس اتضح يا جماعة ان شيلة كانت مهووسة بنيلسون. شيلة اول ما سابها عشان أناليزا بدأت تراقبه وتراقب أناليزا في كل مكان، لدرجة ان هي كانت بتروح عند بيت أناليزا وتقف تبص من الشباك عليهم، عايزة تتأكد بس تشوفهم هما مع بعض، تشوفهم بيعملوا ايه، بياكلوا ايه، بيشربوا ايه، يعني حاجة غير طبيعية. واعترف ان هو فعلا بعد موت أناليزا بكام شهر رجع تاني لعلاقته بشيلة، بس قال ان هو عمره ما عرف ان هي متجوزة. والشرطة هنا اتأكدت من زملائها في العمل ان مفيش اي حد في الشركة يعرف ان شيلة كانت متجوزة ابدا، محدش يعرف نهائي. كمان كان مصدوم جدا وقال للشرطة ازاي متجوزة، وانا كل ويك اند تقريبا من ساعة ما رجعت لها وانا بسافر لهناك وبقضي الويك اند معاها وببات في بيتها، جوزها بيكون فين؟ فالشرطة هنا اضطرت ان هي ترجع لبول عشان تعرف منه تفاصيل اكتر واكتر. ولما رجعوا بول هنا بدأ يربط الخيوط ببعض. بول قال لهم ان شيلة قايلاله ان هي عندها الاخ ده من ذوي الاحتياجات الخاصة، وان اخوها ده عنده حب تملك فظيع ليها، وان هو مش بيحب ابدا يشوفها مع حد، عايزها دايما تهتم بيه هو بس، فهي مخبية على اخوها ده ان هي متجوزة. فكانت بتطلب من بول كل ويك اند ان هو يروح يقعد في فندق او يروح يقعد عند حد من اصدقائه علشان تقدر تقابل اخوها اليوم ده براحتها. كمان كانت بتطلب من بول
انه ياخد اي هدوم ليه او اي حاجة تخصه تبين ان في راجل عايش في البيت، لان اخوها لو شاف الحاجات دي هيتعصب جدا وممكن يقاطعها طول عمرها. فطبعا يعني بول جوزها ما كانش عايز حاجة زي كده تحصل، وكان مصدقها جدا، كان بيصدق مراته جدا. وعلى فكرة هو كان بيحب شيلة، ولما قالت له خلينا نعمل اللعبة دي يمكن علاقتنا تتصلح، هو كان فرحان جدا وكان عنده امل ان العلاقة تتصلح. وهنا هو فهم ان اخوها اللي كان بيجيلها ما كانش اخوها خالص، وده كان عشيقها نيلسون، هو اللي كان بيجي في الوقت اللي كانت بتمشي جوزها فيه من البيت. وهنا الشرطة بدأت تربط كل الخيوط ببعض، وبدأوا هنا بس عايزين يتأكدوا 100% ان نيلسون ما كانش ليه علاقة بالجريمة دي او بالجريمة دي، وان هي شيلة اللي اتصرفت لوحدها. طبعا كده الادله بدات تتكون اكتر واكتر ضد شيلة في قضيه اناليزا. هي كده الادله ضدها واضحه جدا في قضيه محاوله قتل بول، بس هم عايزين دلوقتي يتهموها بقضيه اناليزا. اولا كانوا عايزين يجمعوا اكبر كم من الادله قبل ما يتهموها بحاجه زي كده. اول حاجه عملوها ان هم عايزين يعرفوا شيلة كانت فين يوم وفاه اناليزا. فعملوا ايه بقى؟ راحوا برضو سألوا زملائها في العمل وشافوا كاميرات المراقبة، واتضح ان هي كانت في الشغل فعلا اليوم ده، بس اتضح ان هي خرجت في بريك، والبريك ده كان للغدا، وقعدت فترة طويلة جدا اطول من المعتاد بكتير. الفترة دي كانت كافية ان هي تروح تقتل اناليزا، وان هي كمان تنظف نفسها، وان هي تروح تعمل مكالمة 911 وبعد كده ترجع للشغل تاني. ده التايم لاين ده خلاص كده ما عندهاش حجة غياب وقت وفاة اناليزا. كمان المكالمة بتاعت 911 سمعوها لمعظم اصدقائها والمعظم زملائها في العمل، والكل اجمع ان ده صوت شيلة فعلا. الشرطة هنا بقى سألت نيلسون ليه من الاول ما قلتلناش ان ده صوت شيلة، او ليه من الاول ما قلتش ان شيلة اصلا من ضمن الاكس جيرل فريندز بتاعتك؟ قال لهم لان انا ما اعتبرتش ان اللي حصل بيني وبين شيلة قبل ما عرفت اناليزا كانت علاقة اساسا، وانا فعلا ما ركزتش في الصوت وما توقعتش ان هو صوت شيلة. فهنا الشرطة يعني بدأت تصدقوا شوية، بس برضو يعني ما كانوش مقتنعين. في مجموعة كبيرة جدا من الشرطة مصدقين ان هو كان عارف ان هي، بس هو برضو كان جواه شعور حلو ناحيتها، بدليل ان هو رجع لها تاني، فعشان كده مرضيش ان هو يبلغ عنها بحيث ان هو ما يخسرش الاتنين. انما اي حد تاني سمعها اكد ان الست اللي كلمت 911 دي هي شيلة. كمان الدليل الوحيد والمهم اللي كان عندهم نقطة الدم اللي لقوها في الحوض، ونقطة الدم دي لما خدوا عينة DNA من شيلة وطبقوها بيها اتطبقت تماما، وبكده ما بقاش عندهم اي شك ان شيلة هي اللي قتلت اناليزا. وهنا الشرطة اتهمتها على طول بجريمة قتل اناليزا، بس المحاكمة اخرت شوية. الشرطة خدوا وقتهم على اساس يقدروا يجمعوا اكبر قدر من الادلة. ففي الوقت ده في اوائل سنة 2004 هي اتحكمت بمحاولة قتلها لبول، واتحكم عليها ب25 سنة في السجن. فالشرطة كان قدامها وقت طويل جدا، هي كده مسجونة، يجمعوا القضية بتاعتهم بحيث ان ما يبقاش فيه اي مفر ان هي تقدر تفلت من العقاب من جريمة قتل اناليزا. محاكمتها على جريمة قتل اناليزا كانت في شهر 1 سنة 2012، يعني بعد حوالي 10 سنين من وقوع اصلا الجريمة. الادعاء قال الرواية اللي حصلت، قال ان اليوم ده شيلة راحت الشغل، وشيلة اول ما راحت الشغل وشافت ان نيلسون هناك وعرفت ان اناليزا هتشتغل اليوم ده من البيت، قررت ان هي تستغل الفرصة دي، وفي استراحة الغدا خرجت راحت لبيت اناليزا فتحت لها الباب عادي برحابة صدر، دخلتها لان هي زميلتها في العمل وما كانتش تتوقع اللي هيحصل فيها. بعديها طعنتها، ولما اناليزا قاومت كتير في النهاية ضربتها بالثقل ده على دماغها وكسرت جمجمتها وانهت حياتها. واضح ان كان في كمية غل وكره كبيرة وطلعتها كلها على اناليزا. بعدها دخلت
تقريبا الشرطة كان عندها نظرية ان هي اتجرحت، فدخلت غسلت ايديها مكان الجرح وطلعت غيرت هدومها في مكان وراحت اتصلت ب 911. وبعد ما اتصلت ب 911 يعني ساقت ميل كامل عشان تعمل المكالمة دي، رجعت تاني على طول للشغل بتاعها ولا كأن اي حاجة حصلت. مكالمة 911 شغلوها في المحكمة، وفي المحكمة كان في متخصصين في تحليل الصوت، والمتخصصين دول قالوا ان 100% ده صوت شيلة اللي قاعدة قدامهم. عايزه اقول لكم ان شيلة في الوقت ده هي اللي كانت بتدافع عن نفسها اصلا، ما كانتش راضيه توكل محامي، كانت شايفه نفسها اذكى من المحاميين وان هي تقدر ان هي تدافع عن نفسها زي ما بالظبط كده تيد باندي مثلا عمل. عموما يعني مفيش مقارنه خالص بين الاتنين، لان هي ضيعت الدنيا خالص. اولا هي اتهمت الشرطه ان هم زرعوا الدليل اللي هو الدي ان ايه بتاعها. طب هي اصلا ما كانتش في رادار الشرطه ولا كانت اصلا مشتبه فيها لمده 5 شهور. ليه من قبل 5 شهور يزرعوا الدي ان ايه بتاعها في مكان الجريمه وهم اصلا ما كانوش يعرفوا حاجه عنها؟ يعني كميه غباء غير طبيعيه. كمان الادعاء قال ان سلاح الجريمه عمرهم ما لقوه، ومش عارفين هل هي اخدته من المطبخ ولا كانت جايباه معاها، بس غالبا كانت جايباه معاها لان هو ما تلاقاش خالص يعني بعد الجريمه، ما حدش يعرف هي اتخلصت منه فين. كمان قالت ان الناس اللي سمعوا صوتها وان حتى محللين الصوت دول غلطانين وكدابين، وان هي عمرها ما قربت خالص اليوم ده من بيت أناليزا ولا عملت فيها اي حاجه، وان هي مظلومه. الشرطه كمان ما كانتش عارفه ليه عملت مكالمه 911 دي، بس كان عندهم نظريه وانا شايفه ان ده صح، ان هي عملت المكالمه دي عشان تخلي الشرطه يروحوا يكتشفوا الجثه، لان هي طبعا عايزه نيلسون. هي كل اللي بتعمله ده عايزه تتخلص من طبعا أناليزا عشان نيلسون يرجع لها، وبعد فتره لما نيلسون رجع لها بقت عايزه تتخلص من بول جوزها عشان الاتنين يعني ايه يتجوزوا بعض، خصوصا ان نيلسون ما كانش يعرف اصلا ان هي متجوزه. الشرطة عرفت ان احتمال كبير مكالمة 911 عملتها عشان يتثبت ان نيلسون كان في الشغل في الوقت اللي الشرطة اكتشفت فيه جثة أناليزا، وعمرهم ما يشكوا فيه ابدا. وفعلا اللي عملته نجح، لان احتمال كبير لو هو اللي كان اكتشف الجثة كان ممكن جدا الشرطة تشك فيه وقتها، فهي عملت المكالمة دي بس حماية لنيلسون. كمان الشرطة جابت السجلات الطبية بتاعتها واتضح ان هي اتعالجت من جرح في ايديها، وان الجرح ده يا جماعة اتصابت بيه، يعني هي راحت للدكتور بعد يومين من وفاة أناليزا وقالت له ان هي اتجرحت جرح لما كانت بتفتح علبة اكل الكلاب بتاعها، فالصفيحة جرحت ايديها كده. بس طبعا ده واضح جدا للشرطة ان الجرح اللي اتجرحته ساعة ما كانت يعني تتخانق مع أناليزا، واللي بسببه لقينا الدم بتاعها على الحوض. طبعا في النهاية اتحكم عليها بان هي مذنبة واتسجل واتحكم عليها بالسجن 50 سنة، يعني هتتسجن 75 سنة، وبإذن الله يعني هي كده هتموت في السجن إن شاء الله. بعد ما تخلص ال 25 سنة هتتسجن 50 سنة تاني، يعني 75 سنة إجمالا. وبكده أنا أكون خلصت قضية النهاردة. أتمنى تقولوا لي رأيكم. في ناس كتير جدا شاكين ان نيلسون كان ليه يد وكان مخطط معها انه يخلص من أناليزا، مع ان انا مش شايفه سبب او هدف. يعني لا كان في وثيقه تامين على الحياه، لا هو زوجها كان قادر جدا انه ينفصل عنها زي ما انفصل عن شيلا وراح لأناليزا، كان ممكن ينفصل عنها عادي. كمان ده واحد ما كانش يعرف ان هي متجوزه، فاكيد ملوش علاقه بقضيه قتل جوزها. بس في ناس كتير جدا شاكين ان الاتنين دول كانوا مخططين مع بعض. اتمنى تقولوا لي رايكم في قضيه النهارده، وما تنسوش تعملوا لي لايك، ما تنسوش تابعوني على الانستجرام، واشوفكم في قضيه جديده. سلام.